هذا الورق بده يتخلط ويتوزع، كل واحد ورقة، بس الورقة ما لازم حدا يشوفها. بعدين أنا بكون الحكم، بنغمض عيوننا كلنا، بقول مافيا فتحوا، بفتحوا المافيا وبيخبطوا شخص، بس هن اثنين يعني بيأشروا لي على شخص بدون ما يحكوا. مين بده يعرف حاله انه هو مافيا؟ لا بيفتحوا الورقة. اللي المافيا بيكون الشاب، الشاب هو المافيا، هو المافيا اسمع جوجو، الشاب هو المافيا. okay المافيا بده يعمل حاله وبده يقتل واحد كله. ايوه حلو. البنت هي اللي بتحمي، يعني اذا انت معك كرت البنت بقول مثلا البنت فتحي، البنت فتحي، فانت معك ورقة البنت بتفتحي، انا بقول البنت احمي، مثلا احمي نوار، فشو بعمل؟ بدون ما احكي ولا كلمة عشان التانيين ما يعرفوا. هيك بعمل، لانه الباقي مغمض، الباقي بيكون مغمض. ايه okay، فانا حميت نوار، نوار حتى لو المافيا قتلته ما بيموت. بس في واحد حكم. انا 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 دايما الحكم؟ لا انا الحكم هلا. ايه okay. وفي عنا الشيخ، الشيخ كل دق بيسأل، مرة واحدة بيسأل. ها الشيخ كل دق بيسأل، مرة كل فتلة. لا القص مرة واحدة بيقتل. مين المافيا؟ ايه مثلا الشيخ فتح، هو نوار معه اكثر. استنى نحن 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بس وانا العاشرة. بس شو اسمه؟ دورة. دورة. دورة ما رح تلعب معنا، ما رح تفهم علينا. لا بلا علمتها، ما علمتيها على اللعبة. بس احنا رح نقول اسماء الشيخ وهيك بالعربي. عادي بقولهم بالالماني. المانيا ما بعرف انا. طب okay okay المهم حنفهمكم لعبة المافيا. هات الورق. اصعب مرحلة هي التفهيم، هي انه انا اعلمهم، تخيل هي اصعب مرحلة بالحياة، هي اصعب مرحلة باللعبة. okay شوفوا لعبة المافيا، لا بدكم تركزوا. مين ما بيعرفها؟ مين ما بيعرفها؟ مين ما بيعرفها يرفع ايده. مين ما بيعرفها؟ وجمال. بس انتو انت بتعرفيها؟ لا بعرفها بس نسيت. جمال بتعرفها؟ لعبة المافيا. واشرف بس اسمع، الكل يسمع. بتعرفها؟ ما اكذبك والله ما بتعرف. معناها بس انت ووديع صح؟ هي هاي اللعبة اللي لعبناها عندك. ايه okay هي المافيا بيجوا، المافيا هي اصلا اساسها انه في اثنين هن المافيا بيقتلوا شخص كل دق. okay والباقي كلهم بيكون مغمض عيونه. كيف بيقتلوا؟ انا بقول لك هلا بقول لك، بس الهدف من اللعبة، انا دائما لما اشرح لعبه بحكي الهدف. هدف من اللعبة انه الباقي يكشفوا مين. لا تمام شكرا. ايه ف ايه المافيا، المافيا بدها تقتل شخص. بده شرح. لك اسمعوا، انا برايي انا نلعب ده. الاثنين بدهم يقتلوا البقية، والبقية لازم يكشفوا مين هدول الاثنين، يعني مثل كانه بدنا نكشف مين القاتل. تمام تمام تمام. مين المافيا؟ شو شكله؟ okay هذا الورق بده يتخلط ويتوزع، كل واحد ورقة، بس الورقة ما لازم حدا يشوفها. بعدين انا بكون الحكم، بنغمض عيوننا كلنا.